حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. يا ذا الجلال والعزة، يا ذا الجلال والعزة، أقذ المسلمين في غزة. اللهم أقذ المسلمين في غزة، اللهم كن لهم عونا ونصيرا. اللهم ربنا عز جارك وجل ثناؤك وتقدست أسماؤك. اللهم لا يرد أمرك ولا يهزم جندك، سبحانك وبحمدك. اللهم عليك باليهود الظالمين. اللهم منزل الكتاب، مجيء السحاب، هازم الأحزاب، اهزمهم وزلزلهم. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك، قتلة الرسل والأنبياء، ظلمة العز للأبرياء. اللهم حرر المسلمين في غزة يا ذا الجلال والعزة. اللهم فك أسرهم واشف مريضهم واكشف قربتهم. اللهم بدل خوفهم أمنا يا ذا الجلال والعزة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واحب حوزة الإسلام، واجمع كلمة المسلمين على الحق يا رب العالمين. اللهم أجل المستضعفين من المسلمين في كل مكان. اللهم أصلح أحوال المسلمين في فلسطين وفي العراق وفي كل مكان. اللهم ألف بين قلوبهم واهدهم سبل السلام، وأخرجهم من الظلمات إلى النور. يا ذا الجلال والإكرام والعزة.